فيلمنا بيبدأ واحنا شايفين بنتين وهما بيحاولوا يطلعوا من حمام السباحة بأي شكل، وبيطلبوا المساعدة من الشابين اللي واقفين. بس بنلاحظ ان الشابين دول مهتمين قوي ببنت وسايبين التانية، والمفاجأة بقى ان الشابين دول اخوات اسمهم مينج وجون، واللي مهتمين بيها دي مش اختهم، وسايبين الغلبانة ساسو اختهم البيولوجية تعافر لوحدها في المية. واخوها مينج لما افتكرها بيمدلها ايده، لكنها لما بتشوف تخليهم عنها بتبقى مستغنية عن خدماتهم ومش عاوزة حاجة من وشهم. ولما بتطلع مش يطمنوا عليها، لا ده الاستاذ مينج اخوها بيتهمها انها زقت الزفتة تشاو. وبنعرف ان تشاو موجودة عندهم في البيت علشان ابوها انقذ ساسو من حادثة العربية اللي والدها ووالدتها توفوا فيها. المهم ان تشاو بتتقمص دور الغلبانة وهي اصلا تعبانة، وبتطلب منهم محدش يزعل من ساسو، واكيد ما تقصدش توقعها في المية وهي اصلا متبلية عليها. وفي اليوم التاني بيكونوا عاملين حفلة، والاخوات وتشاو مستغربين ان ساسو مش في وسطيهم، لكن بيتفاجئوا بيها وهي جايه من بعيد ومعاها كل الهدايا اللي اخواتها كانوا جايبينها ليها، وبتسلمها لهم وبتبقى عاوزة منهم يدوها كلها لتشاو بما انهم يعني بيطبلوا لها دايما. بس جون بيكون معترض وشايف ان ده تكبر منها، وبيقول لها انها بجحة قوي يعني ما كفاش لما زقتها في الميه، ودلوقتي جايه تحسسها انها غريبه. وساسو بتحب تريحه وبتقول له ان مفيش عندها اي مشكله تبقى هي الشخص الوحش في نظرهم، وبتطلب منهم يفضلوا يدلعوا فيها براحتهم، وبتسيب لهم المكان كله وبتمشي. والسوسه واقفه ولا هممها اي حاجه، بل بالعكس دي باين عليها الانبساط علشان بوظت علاقه الاخوات ببعض. وبعدها بتكون ساسو في اوضتها تعبانه وعندها برد، ده غير كمان الحمى، وبالرغم من كل ده مش حابه تعرف حد من اخواتها اي حاجه. وتاني يوم بتنزل علشان تروح المدرسة، فمينج وجون بيقفوا قدامها، وجون بيكلمها على اساس انه متضايق من تجنبها ليهم، ومينج بيكون قلقان عليها وحاسس انها مش طبيعية، لكنها مش بترضى يلمسها اصلا. وفي الحقيقة العيال دول يستاهلوا المعاملة الجافة دي منها، وبتسيبهم وبتقعد على السفرة علشان تبدأ تفطر. ومن ناحية تانية بتكون تشاو نازلة على السلم، ولما بتسمع مينج بيتكلم عن تعب ساسو فبتستعبط وبتفضل تكح وكأن عندها الرب، وبتمثل انها يعني مش قادرة تتحرك علشان يهتموا بيها ويهملوا اختهم. يعني من الاخر شخصية مريضة نفسيا ما فيهاش كلام. وفعلا ده اللي بيحصل، لدرجة ان مينج وجون بيطلبوا من ساسو تخلي بالها منها وهي في المدرسة وتجيب لها كل اللي محتاجاه. ولما جون المفتري بيلاقيها مش مهتمة بكلامه ولا كأنها سمعاه، فبياخد منها الشوبي ستيك على اساس يعني انها تنتبه لكلامه، بس بتبقى مخنوقة منه كفاية لدرجة انه ما بيهمهاش الحركة الرخمة اللي عملها، وسابت المكان كله ومشيت. والست سوسة قاعدة وشمتانة. ولما البنت بتخرج بتحس انها اخيرا عرفت تاخد نفسها من جو التلزيق اللي جوه ده، وبتقول في نفسها انها لازم تنجح في كل الاختبارات علشان عاوزة تستقل بنفسها وتسيب البيت. واثناء ما بتبقى في الفصل بنلاحظ ان كل تركيزها في المذاكرة، بعكس تشاو اللي قاعدة وفاكرة نفسها في القصر العيني ومعلقة محلول مع انها زي الجن وما فيهاش حاجة. وطبعا تشاو ما بيهونش عليها تسيب ساسو في حالها، لا طبعا دي بتروح وبتكلمها بسهوكة وبتعتذر لها علشان اخواتها بيعملوها وحش بسببها. عارفين انتوا جر الشكل ده. وبيكون في بنت تانية مدخلة نفسها في حوارهم مش عارف ليه الحقيقة، وبتتهم ساسو انها متكبرة ومش عاوزة حتى تهتم لكلام تشاو. والبنت بتبص لهم باستغراب لانهم عالم فاضية وما راهمش حاجة، فبتقوم وبتسيبهم. وساعتها تشاو بتعمل ان ساسو وقعتها مع البنت اللي كانت مديها ظهرها اصلا، وتحسوها كده نزلت من الدور السادس، ومعرفش ليه الكل مصدقها ومكدب بنتنا. وللاسف الضغط عليها بيكون كبير لدرجة انها ما بتستحملش سخافتهم وبتفقد الوعي. ولما بتفتح عينيها بتلاقي نفسها على السرير في العيادة المدرسية، وجين الدكتور بيقول لها ان حرارتها معدية 39. ومن ناحية تانية جون اول ما بيجي يطمن على تشاو وما بيسألش عن الغلبانة. وللاسف صحاب تشاو بيكونوا نسخة طبق الاصل منها، وبيشهدوا ان ساسو زقتها ووقعتها على الارض. وطبعا جون اصلا مش محتاج تسخين علشان يقلب على ساسو، لانه بيبقى شديد معاها لوحده وبيفضل ينادى عليها وبيكون فاكرها مستخبيه. فالبنت بتشيل الستاره اللي كانت مداريه عليها، واول ما بيشوفها بيقول لها هو انت فاكره لما تدعي المرض هنصدقك يعني؟ وبايده بيروح ضاربها بالقلم، ومينجي بيجي على الضربه وبيلفت نظر المتهور اخوه ان ما ينفعش تكون دي طريقته في حل المشاكل. وجين ما بيستحملش يسكت عن القرف اللي حصل من شويه ده، وبيقول له ان باين عليه ما عندوش مشكله في النظر وبس، لا ده كمان مجرد من الاحساس. وبيحكي له ان الابله تشاو مش تعبانه لانه هو اللي كشف عليها، واخته اللي رزعها بالقلم من شويه دي هي اللي عندها حمى شديده. ومش الواد بقى يعترف بغلطه ويتخرس، لا ده بيلاقي اي حجه على اللي هببه، وبيقول له اصلها مش اول مره تعمل الحركات دي معانا. فمينج بيطلب من جوني يلايمها بقى وكفايه قله ادب ويغور من المكان دلوقتي. وبعد ما بيمشي فمينج بيحاول ياخدها معاه بالعافيه، ولما مش بترضى وبتسيبه وبتنام فبيكون لسه هيتعصب عليها، لكن جين بيوقف له وبيقول له انه سهل جدا يبلغ الشرطه ويحكي لهم على اللي شافوا منهم بمعاملتهم ليها، وهم بقى ساعتها هيتصرفوا معاه. وفي نفس اليوم بالليل بتوصل ساسو البيت، وجون
بيعمل لنا فيها الكتكوت الفصيح وهو الوحيد اللي بيتكلم، وبيقول لها اخيرا شرفت يا ست هانم، وبياخدوها من الدار للنار، ومينج بيقول لها تجهز نفسها علشان هتنضم معاهم لمسابقه الالعاب الالكترونيه، وبنعرف انها لهلوبه في اللعبه دي، والبنت بتديها لهم في وشهم وبترفض وبتقول لهم لا وبتسيبهم وبتمشي. ولما تشاو بتشوف ان جون متعصب وخلاص هيطق من عينه شرار، فبتنتهز الفرصه وبتعرض عليه انها تشترك معاهم بدل ساسو، وبتوعده انها هتكسب الفريق من اول دقيقه. ومش عارف جون جايب ثقته المبالغه فيها دي منين، فبيقول لها انه هيدربها كويس وانه عارف انها هتكون اشطر من ساسو، وعلشان ساسو بنت حلال ومظلومه بتلاقي اللي بيقف جنبها زي الدكتور جين كده وبيذاكر لها المواد اللي بتبقى ضعيفه فيها. ولما بتوصل البيت بتتفاجئ بمينج وهو قاعد لها زي اللقمه في الزور، وبيقول لها لسه فاكره تيجي، وبيمسك منها شنطتها وبيكون فاهم انها بتسهر في اماكن مش كويسه، لكنه بيتكسف وبيعرف انه على طول ظالمها، والاستاذ بدل ما يتاسف لها على سوء ظنه فيها لا ده بيوصيها على تشاو انها يعني تعملها كويس. فالبنت بيبقى فاض بيها على الاخر وبتقترح عليه لو تديها حياتها بالمره. المهم ان مع مرور الايام بناخد بالنا من ساسو وهي واخده دراستها بجد قوي ومركزه في مذاكرتها، على عكس من تشاو اللي بتبقى في الحصص عماله تنام على نفسها وسهرانه في تدريبها على الالعاب الالكترونيه. وفي يوم بتكون ساسو نايمه في اوضتها في امان الله، وبتدخل تشاو وبتبدل القلم بتاعها بقلم تاني شبهه بالظبط بس حبره سحري، بمعنى ان كل اللي بتكتبه بيتمسح بعد 12 ساعه. اهو ده بقى يا جماعه الشر البيور اللي من غير اي اضافات، وبعدها بتخرج ولا من شاف ولا من دري. وفي اليوم التاني بعد ما بيخلصوا الامتحان بيكونوا مينج وجون مستنيين البنات ومعاهم لكل واحده بوكيه، بس ساسو مش بتبقى طايقاهم من الاساس وبتاخدها من قصرها وبتمشي وتسيبهم. وعلشان لسان جون بينقط زفت فبيلقح عليها بالكلام وبيقول لها المفروض تفرحي انك لقيتي حد معبرك، وبينطق الكلمة من هنا وسبحان الله بيجي جين بزفة عربيات تحسوه جاي ياخدها من الكوافير وحاطط يافطة على العربية بيتمنى لها فيها التوفيق، وبتسيب اخواتها واقفين وبتمشي معاه. وبنيجي اليوم النتيجة وبتكون البنت قاعدة في اوضتها قصاد اللاب وهي متوترة، وفي اللحظة دي بيدخلوا اخواتها ومعاهم السوسة وبكل بجاحة واستفزاز عاوزينها تقوم من على الجهاز بتاعها علشان تشاو عاوزة تشوف نتيجتها. ولما ساسو بتعترض لانه حقها فجون اللي عاوز له مصيبة ده بيزقها من على الكرسي، ومينج ما بيعجبوش اللي اخوه بيعمله فبيراضي اخته بس برضه بتتجنبه لانه موافق وساكت على اللي بيحصل فيها. وهوب بنلاقي تشاو سقطت، فساسو بتطلب منهم تقعد بقى علشان هي كمان تعرف درجاتها، وجون ما بيسكتش وبيقول لها انه على استعداد لو لقيها جايبه درجه اكبر من تشاو هيجري في الشارع وهو عريان. ومينج الطيوب بيعرفها انه بيدعمها ايا كانت النتيجه، وبرضه بيجيب سيره تشاو وبيقول لها انها حتى على الاقل تعيد السنه معاها. وطبعا تشاو مطمنه ان ساسو مش هتنجح علشان حركه تبديل الاقلام اللي عملتها، والدرجه بتبان بالبونت العريض بانها نجحت وقبلت في الجامعه اللي كاتباها في الاستماره كمان. وده طبعا شيء بيحبط تشاو اللي هو ازاي ما عرفتش يأذيها. وبنكتشف ان ساسو خدت بالها من ان قلمها متغير فسابته وجابت قلم تاني تحل بيه الامتحان. المهم انها بتواجه تشاو بالحركه دي وبتعتذر لها انها خيبت املها ونجحت وما جابتش صفر، ودموع التماسيح بتنزل من عين تشاو وبتقول لها انها ظلماها مع انها فرحانه لها بس من ورا قلبها. وجون ما بيسكتش وبيفضل يقول لاخته كلام خايب علشان السوسه اللي جنبه، بس ساسو بتفكره انه يكون قد كلامه وينفذ الرهان ويجري في الشارع مال. ما علينا من كل ده، المشكله بقى اللي هنا ان مينج وجون عاوزين منها تذاكر لتشاو، والبنت بيفيض بيها على الاخر وبتبلغهم انها ناويه تسيب البيت قريب علشان تستريح منهم كلهم. وفي اليوم التاني بنلاقي جون وتشاو في مسابقة الألعاب الإلكترونية، وتشاو بتحاول تبلسم جون وبتعرفه إنها اتدربت كويس جدا وهتكسب الفريق. وبالرغم من كلامها لكن جون بيقول لها إنه كان نفسه ساسو تشارك معاهم لأن وجودها كان هيفرق كتير. وكالعادة تشاو بتصطاد في المايه العكرة وبتأكد له إن ساسو خدته بذنب كرهها ليها وإنها استحالة تيجي، لكنهم بيتفاجئوا وبيلاقوها وصلت المكان بس المرة دي بتبقى ما بين الحضور. فبيطلب من تشاو تتصل بيها وتبلغها إنه عاوزها تلعب معاه وساعتها هيسامحها على اي حاجه فاتت. فبتنفذ كلامه وهي مغصوبه وما بتصدق انها كنسلت عليها، فبتحكي اللي حصل لجون وبتطلب منه انه يثق فيها اكتر من كده وبتوعده انها مش هتخيب ظنه فيها. واللعبه بتبتدي وما بيعديش منها 5 دقايق والشملوله بتتسبب في خسارته في الجوله الاولى، والاول مره بيزعق فيها جامد وهي تستاهل في الحقيقه يعني، وبتكون قماصه وبتسيبه وبتقوم لانها طبعا ما عندهاش اي مسؤوليه. وبناخد بالنا ان خصمه بيحاول يستفز فيه وبيحصل بينهم مشاده كلاميه لحد ما الخصم بيجيب له سيره الام والاب، وساسو بتبقى قاعده ومتابعه الحوار اللي بيحصل ومش بتقبل ان حد يشتم في اهلها المتوفيين، فبتقوم وبتتفق مع الخصم انها تلعب لكن لو كسبته يعتذر لها على الكلام اللي قاله عن والدها ووالدتها. ومن ناحيه تانية بتكون تشاو واقفه وبتتمنى من كل قلبها انها تخسر علشان تعرف تضحك عليها براحتها، وبيحصل العكس وبتتسبب ساسو في نجاح الفريق، وساعتها بتطلب من الخصم ينفذ له وعده ليها بالاعتذار وبالفعل بيعمل كده.
وبعد ما المسابقة بتخلص فمينج بيهنيها على مستواها العالي في اللعب وبيطلب منها تنضم ليهم، بس تشاو بتقاطعه وبتصعبن وبتقول لها انها عارفه ان هي السبب اللي خلاها ترفض تنضم للفريق. وجون ومينج بيوبخوا تشاو بانها ما كانتش قد المسؤوليه وسابت مكانها في وسط اللعبه وقامت. وبعد ما بيخلصوا توبيخ فيها جون ومينج بيطلبوا من ساسو ترجع تلعب معاهم، لكنها بترفض وبتفهمهم ان السبب الوحيد اللي خلاها تشارك علشان بس الولد غلط في اهلها مش اكتر من كده. والبنت تشاو مش بتبقى مستحمله تشوف الاخوات وهما بيتحايلوا على ساسو، فبتمسك اداه حاده وبتهددهم بانهاء حياتها لو ساسو ما وافقتش تكون معاهم. وفي اللحظه دي جون ومينج بيتهموا ساسو ان قلبها قاسي لانها ما اتاثرتش بالحركه اللي ملهاش لازمه اللي تشاو عملتها دي. وفي الحقيقه بنتنا بيكون ردها مقنع جدا وبتقول لهم ان ملهاش علاقه بيها ولو عاوزه تخلص على نفسها تتفضل محدش حيشها. وجون عروق بتنفر وبيرفع ايده علشان يضربها، لكن بيجي جين وبيمسك ايده وبيقول له انه دي المره التانيه اللي بيشوفه بيعمل حاجه خارجه للقانون لان اخته قاصر والقانون بيمنع الضرب للي في سنها. وبيكلم تشاو وبيقول لها انها عملت حركه انتهت من زمان وهددتهم بانها هتخلص على نفسها، وبيطلب منها تنفذ تهديدها دلوقتي طالما هي عاوزه كده، وبيوعدها ان مفيش حد هيحوشها. وساعتها بقى بتفضل تتلقلق وتقول له اصل كنت متوتره ومش حاسه بنفسي. وفي الاخر بتقرر تمشي لما لقيت نفسها اتكسفت. وساسو بتكون محضره لهم مفاجاه بانها من السعادي هتستقل بحياتها ومش هتعيش معاهم في بيت واحد تاني. وجون بيعترض طبعا لكنها ما بتسالش في حد فيهم وبتمشي مع جين. وجون الاصفر بيقول لمينج انه هيوقف حسابها البنكي علشان يجبرها ترجع تاني للبيت. وبنلاقي لما مينج بيكون في البيت بيحس بتعب في معدته بسبب زعله على ساسو، والزفته تشاو بتخنفه وبتقول له انها السبب في بعاد اختهم عنهم وانها شايفه انها لازم تنفصل وتمشي، لكنه بيعرفها انها عندهم زي اختهم. يا عم ما تقولش كده، دي احسن من اختكم كمان. وجون ابو قلب قاسي بيكون متاكد ان ساسو هتفضل تلف في الشوارع لحد ما تتعب وفي الاخر هتيجي برضه. وبنشوف ان من بعدها ومينج تعبان ومش بيقدر ياكل بسبب زعله على بعاد اخته، وتشاو بتعمل فيها الطيبه الحنينه وبتجيب له شوربه لكنه لما بيدوقها بيلاقي طعمها يقرف فبيطلب منها تسيبه علشان عاوز يستريح شويه. ولما بتخرج بيقول للخادمه تعمل له واحده تانية من اللي كان بياكلها، لكنها بتعرفه ان ساسو هي اللي كانت بتطبخها له مخصوص علشان ما تتعبش معدته، وللاسف ما عندهاش علم بالطريقه. وبنروح لساسو وبتبقى قاعده في شقه جين هو اللي مأجرها لها وبتلعب الالعاب الالكترونيه وبتبقى داخله اونلاين، ومن ناحيه تانية بيكون جين متابعها هو وصديقه لكن طبعا ما بيكونش معرفها حاجه زي كده. وفي الوقت ده بنشوف سكرتيرة جون بتفرجوا على لعب ساسو لكنهم ما يعرفوش انها هي، وبتقول له ان ده لعيب جديد ولسه فاتح لايف من وقت قليل والمتابعين بيزيدوا عنده بشكل كبير. وساعتها جون بيبقى راسه الف سيف انه يعرف مين اللاعب ده ويضمه لفريقه ايا كان الثمن. وبنرجع لبنتنا وبنشوف انها بعد ما خلصت لعب بيجي لها مكالمه من شركه اسمها دوكس، وبنعرف انها اكبر مؤسسه بتضم اللاعبين الجداد ليها وبيعرضوا عليها الانضمام ليهم بمقابل مبلغ ضخم مادي، مع العلم ان مشاركتها معاهم مش هتأثر نهائي على دراستها، ولو عاوزه تلعب بس في ايام الاجازه فما بيكونش عندهم اي مانع. يعني بصراحة كده حاجة آخر دلع وشهيصة. والمفاجأة بقى إننا بنكتشف إن جين هو صاحب شركة دوكس لكنه ما بيعرفش ساسو وهويته، ومن لطافته وجماله حابب يساعدها ويقف معاها من بعيد لبعيد. وفي وقت تاني أثناء ما بتكون ساسو في المدرسة علشان تستلم أوراقها بتتفاجئ بمينجو وهو واقف مستنيها وبيقدم لها سلسلة على اعتبار إنه بيراضيها وكده، فالبنت بتفكره إنه سبق وقدمها لتشاو لأنها عندهم أفضل منها. وفي اللحظة دي بتطب تشاو عليهم وبتعمل الحركتين بتوعها بتوع الإحساس بالذنب ده، فتشاو بترمي الهدية في الأرض ومش بتكون عاوزة من خلقتهم أي حاجة. ولما جون بيجي بيضربها هي كمان ما بتسكتش وبتديله بالقلم. وفي وقت تاني بنشوف جون وهو ساحب تشاو في إيده وبيكونوا في حفلة معمولة علشان مشاهير الألعاب الإلكترونية، وبيتصدموا لما بيلاقوا ساسو جاية من بعيد ولابسة فستان جامد ولا معبراهم، وكل الصحفيين بيجروا عليها علشان يعملوا معاها لقاء. وجون الأصفر بيشدها من وسطهم وبيقول لها إنها على أي أساس موجودة في المكان وأحسن لها تمشي. والبنت من غير رغي كتير بتطلع له الدعوة اللي معاها، بس البعيد ما بيفهمش وبيتهمها انها مزوراها، فالبنت ما بيكونش عندها وقت وبتسيبهم وبتمشي. لكن الاستاذه حشوره التانية بتمسكها وبتوقع نفسها على اساس ان هي اللي زقتها، وبيبان على اساسه انها مش بتتهز من حركاتها القرعه دي ولا بيفرق معاها. والسوسه بتقول لجون بصوت مهزوز ان ساسو ما زقتهاش ولا حاجه، قال يعني بتشيل عنها التهمه. وطبعا كل واحد من اللي واقفين بيرمي لهم كلمه ملهاش لازمه، وجون ما بيصدق وبيتهم ساسو بالانانيه. وبعدها بيمسك فلاش عليها كل اللي حصل في المكان، فبيبان على تشاو انها متوتره من انه يعرف الحقيقه، وبتقول له خلاص انا مسامحاها، دي مهما كان اختي برضه.
المهم ان جون بيشغلها والكل بيعرفوا الحقيقة ان البنت ما جاتش جنبها اصلا، وبدل ما يحس بقى ويعتذر لاخته، لا ده بيبقى واقف وبيراضي في المحروسة. وبعدها اثناء ما بيبقى بيستلم الجايزة بيتنح لما البنت المسؤولة عن المهرجان بتنادي على افضل لاعب اللي بتبقى ساسو، ولما تشاو بتشوف كده بتروح تسخن جون وهو ما بيتوصاش، وبينزل لها وبيتعصب عليها قدام الناس دي كلها، ومن غله بيشوط في الصحفيين وبيرمي الميكروفون وعاوز يكسر كاميرا التصوير بتاعة الراجل، لحد ما مينج بيجي وبيهديه شوية، والاتنين عمالين يتحايلوا عليها علشان تنضم ليهم، لكنها برضه ما بتوافقش. وكالعادة الست تشاو بتقول جملتها المعتادة ان وجودها معاهم هو اللي عامل الازمة وانها لازم تمشي، فساسو بتقفلها لها زي الضمنة وبتقول لها انها لو مشيت وانفصلت عنهم هتوافق ترجع تاني وهتنضم ليهم في اللعب. وجون المطيباتي بيراضي في الزفتة وبيجرح اخته وبيعرفها ان هي السبب في الحادثة اللي حصلت لابوهم وامهم. قال يعني ايه بقى لو ما كانتش قالت لهم انها عاوزة كيكة من مكان محدد ما كانوش ركبوا العربية واتقلبت بيهم، ده انت غلاوي قوي يلا. وبسبب كلامه اللي زي الزفت ليها بتنام وهي حزينة وبيكون جين جنبها علشان يخلي باله منها، ولما بتصحى من النوم وبيطمن انها بقت كويسة بيسيبها وبيمشي. وبعدها الباب بيخبط وبتجري علشان تفتح، فبتفتكره جين لكنه بيطلع اخوها الكبير هونج وبياخدها على البيت وبيعمل لها زي مجلس تأديب لانها سابت اخواتها، ولما بيلاقيها مصممة تخرج من العيلة فبيؤمر بضربها. وبعدها بيبقى باين عليها التعب وبتمسك صورتها مع اخواتها وبتولع فيها على اساس انها المرة دي هتطلعهم بره حياتها للابد، وللاسف بترميها على السرير والنار ماسكة فيها. وفي الوقت ده بيكون اخواتها وتشاو واقفين بره اوضتها وبيسمعوا صوت الانذار وبياخدوا بالهم من الدخان فبيجروا عليها، واول ما بتفتح عينيها بتلاقي نفسها في المستشفى، وهونج بيلومها بانها اتغيرت وما كانتش كده. وبعدها الاخت حشوره بتعمل نفسها تعبانه بعد ما بتشوف اهتمام اخوات ساسو بيها وقلقهم عليها لما بتتعب، فبتكون متفقه مع الدكتور يبلغهم انها عندها فشل كلوي ومحتاجه نقل كلى، وانه قدامها شهر واحد بس وبعدها هتفلسع. وهونج بيقدم اقتراحه ان حقل التجارب ساسو نفس فصيلتها فهياخدوا منها كليه وتظبط حالها بالتانيه بقى. وتاني يوم تشاو بتدخل الاوضه عند ساسو وبتحاول تستفزها وبتقول لها انها جايبه لها معاها اكل، ولما بتحس ان في حد جاي فبتوقع الاكل ونفسها على اساس ان ساسو هي اللي زقتها. شفتوا رمي بال اكتر من كده؟ واخواتها بيتهموا ساسو بالقلب القاسي على اساس ان قلبهم قلب خصايه يعني، وبيكونوا عمي لدرجه انهم شايفينها مكانها على السرير وبيصدقوا تشاو ان هي اللي قامت وزقتها. فساسو بتجيب لهم من الاخر وبتقول لهم ان هي مش هتوافق تديلها كليتها غير لما تعمل تحليل تاني قدامها، وبالفعل اللي عاوزاه بيحصل. ولما النتيجه بتيجي وهونج بيقراها بنفسه بيتاكد ان صحه تشاو زي العفريته وما فيهاش اي حاجه. وساعتها بنتنا بتكون مصممه تبلغ الشرطه عنها هي والدكتور وبتتهمهم بالتواطؤ مع بعض علشان ياخدوا كليتها، يعني من الاخر عاوزه تدخلها في سكه انهم عاوزين يتاجروا باعضائها. وجون بيقول لساسو انها ما كانتش حته كليه يعني، وهونج كمان بيفكرها ان والد تشاو هو اللي انقذهم، لكن ساسو بتبلغهم ان والدها اصلا هو المتسبب في وفاه ابوهم وامهم. وبيكون جين جاهز بالادله وبيفرجها لهونج واخواته بالرسائل اللي كانت ما بين ابو تشاو والجاني بانه يفك الفرامل وهو يورث، لانهم كانوا داخلين في شراكه مع بعض، بس القدر كان ليه حكمه وان الراجل يتوفى معاهم في نفس العربيه. وبنعرف ان الحادثه تمت في الالفينات، يعني كان في موبايلات ورسائل عادي. وبنيجي لدور الدكتور اللي بيكون عاوز يهرب، لكن الحراس بتوع هونج بيمسكوه وبيعترف قصادهم كلهم ان تشاو هي اللي اتفقت معاه على ساسو. وفي اللحظه دي كل واحد من الاخوات بيرزع تشاو بالقلم على وشها لانها استغلت تعاطفهم معاها وكانت السبب في انها توقع ما بين الاخوات. والبنت بيبقى لسه عينها قويه وبتمسك اداه حد علشان تخلص بيها على ساسو، لكن جين بيفاديها بنفسه وبتيجي في دراعه. وهونج بيضربها برجله وبيلزقها في الحيطه وبيأمر رجالته يسلموها للشرطه هي والدكتور. وفي وقت تاني بنشوف ساسو مع جين في العربيه وبتشكره على وقوفه جنبها طول الوقت اللي فات وبتطلب منه انه يدعمها في اللي جاي. ولما بتوصل البيت كل اخواتها بيتجمعوا مع بعض، وفي ناس منهم كانوا مسافرين ورجعوا كمان علشان يعرفوا باللي حصل، وكلهم بيقعدوا على رجلهم وبيطلبوا منها تسامحهم على كل اللي عملوه فيها. حتى هونج بكل هيلمانه وهيبته بيقعد على ركبته وبيطلب منها السماح وبيقدم لها مستندات فيها تنازل عن كل اسهمه في الشركات، لكنها بتكون مصممه على رايها وبتطلب منهم يوقعوا على ورقه قدمتها ليهم من شويه بالغاء التعارف ما بينهم، وبيكون فيها شرط جزائي لو خلفوا البنود اللي فيه يدفعوه. وبعدها بتخرج تمشي مع جين وهي ماسكه في دراعه وبتعتبره بالنسبه لها اخ كبير، وهو كمان من ساعة ما شاف معاملة اخواتها ليها وهو معاهد نفسه يعتبرها اخته الصغيرة. ولحد هنا بينتهي ملخصنا. انا محمد عبد الله، لو عجبكم الملخص ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. سلام.